اتجوزته عرفي من ورا جوزها، والبيه جوزها مسافر ولا هو هنا. صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. جات لي رساله وجعت لي قلبي جدا، واحد بيقول انا مسافر بره، انا واحد صاحبي شغالين مع بعض في احدى دول الخليج، وبعدين صاحبي ده متجوز وسايب مراته وولاده في مصر، حد هنا حلو كويس جدا. جه الراجل المسافر قال للراجل صاحبه، لان صاحبه كان نازل زياره لمصر، قال له خد الحاجات دي اديها لزوجتي واولادي، حاجات شاريها وكده. فالراجل خد الحاجه واداها لها، وبعد كده توكل على الله. الراجل بعد ما مشي من هنا تاني يوم او في نفس اليوم وهو ماشي، شاف فجاه مرات صاحبه اللي لسه مديلها الحاجه ديت، وقال لها خد الحاجه دي جوزك بعتها لك، شافها ماشيه مع واحد، فاستغرب كده مين الراجل ده، يمكن اخوها، يمكن حد من قرايبها. دخلوا عماره بعيد عن بيتها طبعا، فنزل سأل البواب، والله القصه زي ما جات لي كده بالظبط. الراجل ده كلمني انا، فقال لي انا سالت البواب هو مين الست دي تعرفها والراجل ده يقربوا لبعض اخوات؟ قال له لا. امال مين؟ قال له ده جوزها. ايه جوزها؟ جوزها هناك انا مسافر معاه، ازاي ده جوزها؟ انت متاكد؟ قال له يا باشا بقى لها فتره بتيجي هنا، بيجوا كل يوم اربع وخميس من كل اسبوع، بيطلعوا الشقه فوق وبعد كده بيقفلوها يوم الخميس بالليل ويتوكلوا على الله ويسافروا بقى يرجعوا، ما اعرفش يروحوا فين بعد كده، لكن هم متجوزين. الراجل خد الصدمه من هنا ومش عارف يعمل ايه، ومش عارف يقول لجوزها اصلا الاساسي ايه، مش عارف. طب بعدين اقول له ايه؟ هقول له مراتك ماشي، طب ازاي هيجي لي نفسي اقولها؟ الراجل ده انه يفكر ودماغه هتفرتك لحد لما ربنا هداه ان هو تواصل معايا وقال لي الحكايه كذا وكذا وكذا وكذا. والمصيبه بقى الاكبر ان الست دي عماله تستنزف في الراجل اللي هو جوزها من بره، وتقول له ابعت لي فلوس كذا وكذا وكذا، وعمال يبعت لها فلوس قد كده. وبيقول لي ان الراجل جوزها ده طالع عينه وعين اللي خلفوه في الشغل، بيشتغل ساعات كتيره جدا اكتر مننا عشان خاطر يدي للهانم فلوس، بدعوى ان هي بتصرف على نفسها وعلى عيالها، اتاريها بتاخد الفلوس بتشتري حاجات لنفسها وبتظبط الراجل اللي معاها. طبعا المجرم اللي معاها اللي عايش معاها شارب اكل نايم على حساب الراجل الغلبان هناك، ولا هو هنا ولا هو داري. صاحبه دوت بيقول لي يا عم شريف دلوقتي الله يبارك لك انا على قلبي جبل، مش عارف اشيله ازاي، مش عارف اكلم حد. قال لي انا بقى اقول له ولا اسكت؟ ولو سكت انا الوحيد اللي عارف، ولو قلت له هيحصل مشاكل. قلت له يا عم الحاج انت لازم تقول له النهارده قبل بكره. عارف ليه؟ لان ده منكر. طلعت الهانم متجوزه ده عرفي، قال يعني يجوز، يعني ده زنا. النهارده اتجوزته عرفي، هيحصل خناق بينهم، هتروح تتجوز واحد تاني وتالت عرفي، وعماله تصرف من فلوس البيه المسافر وعماله تستنزفه. تقول يا عم الحاج انت ما ينفعش تسكت، انت لازم تتكلم وتقول لجوزها، لان هو راعي هذه الاسره وهو المسؤول عنها، هو يعمل اللي هو يعمله، ما احنا مالناش دعوه يعمل ايه، يشيل ليلته، مش هو السبب، وده عندنا في الدين. ما ينفعش اشوف المنكر واسكت. والنبي صلى الله عليه وسلم بيقول لنا من راى منكم منكرا، اللي يشوف منكر، اللي يشوف حاجه حرام قدامه، من راى منكم منكرا فليغيره بيده، فان لم يستطع فبلسانه. يعني انا وهي دي مراتي، انا اشكمها، لكن هي مش مراتي، هي مرات واحد صاحبي، وانا ليا لسان اعرف اتكلم بيه وامنع المنكر ده. انت لازم تمنع المنكر النهارده قبل بكره، وحرام عليك لو انت ما اتكلمتش. قال لي يعني مش هخرب البيت؟ قلت له انت بتخربش بيت، ده انت عاوز تعمر بيت الراجل ده، يرجع بقى ويسيب السفر بتاعه ولا شوف هيعمل ايه، ويرجع يشوف حاله ومراته وعياله بيعملوا ايه من وراه، وبيودي الفلوس دي فين، وهي عايشه ازاي. لا وزاد وغطى في كلامه وهو بيقوله لي ان الست دي كمان طالبه الطلاق منه، ما خلاص بقى شافت واحد تاني مظبط دماغها ومعيشها احلى ايامها، فهي امنت نفسها، خدت فلوس قد كده منه وشالت ارض وصيغه وحاجات كده قعدت تشتريها، خلاص بقى مأمنه نفسها عشان لما تطرده بره وتقول له طلقني ما طلقهاش تروح تخلعه. وراجل يا عيني اللي هناك اللي غلبان بيقول لصاحبه انا مش عارف اطلقها ازاي، ده بحبها جدا، غلبان مش واخد باله اللي بيحصل. ده اخره السفر لما تسافر وتسيب زوجتك وعيالك سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، وعيالك يكبروا وانت اصلا تنسى شكلهم وتربوا على ايه وكلوا ايه وشربوا ايه، ماشيين حرام ولا حلال، بيلبسوا ايه، بيصلوا ما بيصلوش، زوجتك ماشيه بطال ولا ماشيه يمين ولا ماشيه شمال. يا كل واحد مسافر اتق الله عز وجل في زوجتك وعيالك، كلها بدقه واقعد جنب عيالك، ان شاء الله تاخد 5-6 آلاف جنيه وتعيش كده انك انت تستلف شويه وتسد شويه والدنيا ماشيه. ما كلنا ماشيين بالزق يا ابو الحاج، وحد فينا مثلا مليونير؟ ما كلنا ماشيين كده وعلينا ديون وعلينا اقساط، لكن احنا بنشوف ازواجنا وعيالنا قدامنا كل يوم، لازم اشوفهم. انت بنتي صليتي؟ انت يا بنتي ازاي لابسه كده؟ انت حفظت قران؟ انت بتعملي كده ليه؟ انت ما بتسمعيش كلام امك ليه؟ الام ما ينفعش تقوم بدور الاب ودور الام في نفس الوقت، لا الام ام والاب اب، ولازم البيت يكون الاثنين موجودين فيه، لا اما البيت هيختل ويقع
يسقط. طبعا انا استاذنت صاحب القصه وقلت له انا لازم اتكلم. قال لي اتكلم وخد راحتك عشان خاطر الكلام بتاعك يمكن الافندي دوت اللي هو جوزها هيوصل له، انا مش عارف اقول له ازاي. ده غير بقى ان في ممكن كتير جدا واقعين في نفس المشكله. انا ما بشككش في كل بيوت المسلمين، لا انا عارف ان في ناس محترمين، ولكن الغالب ان المراه دي ليها مشاعر وليها احتياجات، عاوزه تفضفض مع حد. جات لي قبل كده رساله وقالت لي والله انا مش عارف اقول له ايه، كل لما اكلمه يقول لي انا ورايا شغل ويقفل السكه في وشي، ولما يتصل بيا بيقول لها العيال عاملين ايه، ما بيسالش عليا. طب المراه دي عاوزه حد يهتم بيها، لو هي ما عندهاش دين ودينها منزوع هتعمل ايه؟ هتمشي في الغلط. عارف ان كلامي ممكن يزعل ناس مسافرين، انا ما تفرقش معايا، انا مش بقول عشان حد يزعل معايا ويرضى عني، انا بقول لوجه الله عز وجل، وبحذر كل واحد عندك مسؤوليه وعندك بيت وعندك اسره، انت راع على هذه الاسره، لقول النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. والله العظيم هتتسال عنهم. انت حضرتك ربنا ما خلقكش عشان تشتغل بنك، عشان تشتغل مكنه ATM تقعد كل شويه تسحب لهم وتدي فلوس. انت مش شغلتك ان انت عمال تمول فلوس بس، مسؤوليتك اكبر من كده. الزواج عاوز تربيه ورعايه واهتمام ومشاعر واحتضان وانك انت تاخدهم تحت جناحك، وانك انت تصرف عليهم، وانك انت تعلمهم دين ربنا، وان انت تهتم بيهم. فين ده كله وانت قاعد هناك وهم قاعدين هنا وسايبهم سنين طويله، وتيجي تقول العيال فسدوا ليه؟ الواد طلع بيشرب مخدرات، الواد شرب سجاير من ورايا، ما هو مش لاقي راجل يشكمه. ونيجي نقول العيشه واللي عايشينها والدنيا غاليه، ما غاليه، ما علينا غاليه يا حبيبي، ايه المشكله يعني؟ ومع ذلك ماشيين بالزق. بس نشوف عيالنا قدامنا ونرعاهم ونهتم بيهم. مراتك عايزه تسمع كلمه حلوه، عاوزه تسمع حاجات عاطفيه، عاوزه حد يبعت لها كل يوم على الواتس بحبك، عامله ايه، ازيك، ايه اخبارك، مش اخبار العيال وسايبها هي مرميه. هي مش كنبه ولا سرير، هي ليها مشاعر وليها احاسيس، ولو ما لقيتش الكلام ده عندك هتروح تدور عليهم في حته تانية لو هي ما عندهاش دين، وتبقى مشكله كبيره جدا. فسمعها كلام كويس واهتم بيها واخرج معاها واقعد فضفض معاها، وهتلاقي حاجات حلوه ان شاء الله. شوكولاته يا راجل، ان شاء الله ورده ب5 10 جنيه اديها لها، ومع كلمتين حلوين كده واهتمام بنفسك واهتمام بيها. ما تقوليش انا بشتغل، ما كلنا بنشتغل يا بالحاج، هو في حد قاعد عواطلي؟ كلنا بنشتغل شغلانه واثنين وثلاثه، وبنروح نصلي ونرجع وبندي دروس وبنقول كلام برضو. طيب اي كلمه خرجها، مش عامل زي الاخرس يا عم. خدها واخرج كده واتمشوا واشربوا كوبايتين ليمون في اي حته، اعمل اي حاجه يابا بدل ما تروح منك مراتك وترجع تشتكي يا عم الشيخ مراتي بتكرهني، ما انت سايبها. والكلام ده برضو للستات، اهتم بجوزك زي ما انت عاوزه يهتم بيك، واهتم بمراتك زي ما انت عاوزها تهتم بيك، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وربنا قال لك وعاشروهن بالمعروف. ونصيحتي لكل واحده هتتجوزي واحد هيسافر ويسيبك، ما تقبليش الكلام ده خالص، اوعي تقبلي. هيقول لك ده سنه لحد ما اظبط نفسي، مش هيرجع. الغالب بنسبه 90% من الرسائل اللي بتجيلي ما بيرجعوش، يقعد بقى يظبط حاله، طبعا بيقبض هناك اضعاف مضاعفه، فخلاص هيسيب ده كله لمين؟ يقول لك بقى السنه اللي بعدها، السنه اللي بعدها. والله اعرف واحد عياله اتولدوا شافهم وهم في ثانويه عامه، ايه ده؟ ازاي كده يعني؟ ولا شافهم ولا عرفهم ولا رباهم ونسي شكلهم، وهم طبعا لما الافندي رجع نسيوا مين ده. انت مين يا عم الحاج؟ انت ابونا؟ طيب ماشي. طبعا ولا ليه كلمه عليهم ولا اي حاجه. يا كل واحد مسافر فوق وارجع لاهل بيتك، كفايه بقى، وظبط حالك ولم نفسك وارجع بقى بقيه حياتك عيشهم معاهم، واقعد اشتغل جنب بيتك، افتح مشروعك الصغير، ان شاء الله تفتح سوبر ماركت قد كده قد الحق تحت البيت، اعمل اي حاجه، اشتغل عند اي حد، اشتغل في اي مصنع، المهم تبقى جنبهم. منها تخلي بالك من مراتك تعرف تفضفض مع حد تلاقي، بدل ما تفضفض مع حد غريب شيطان من شياطين الانس. منها ان انت تراعي اولادك وتشوفهم بيتربوا قدامك وتشوف محتاجاتهم ايه وبيتربوا على ايه، تدفع لهم ايه. الواد رايح الدرس خد الفلوس راح شرب بيها سجاير وحطها في جيبه، ولا راح مش معاه واحده شمال، ولا عمل. لازم وتسال. لكن انت هناك هيضحكوا عليك وهيكذبوا عليك، وساعتها وبقى قابلني بقى لو عرفت تسيطر عليهم وتشوفهم رايحين فين وجايين منين. خلاص العيال كبرت بقت ثانويه عامه، شنبهم خط، مالكش سلطان عليهم، لان هم ما لقوش الراجل يربيهم صح وهم صغيرين. انت كده الهيبه بتاعتك ومركزك ما عادش ليه لازمه قدامهم، سقطت من نظرهم يا عم الحاج. فوقوا لنفسكم، الدنيا من فاتة، وهتسيب ده كله وتموت. مش هتبقى غير حاجه واحده بس، عبادتك لربنا، والمسؤوليات اللي ربنا حطها على عاتقك هتتسأل عنها يوم القيامه. فاعد للسؤال جوابا بين يدي الله عز وجل. اللهم أصلح بيوتنا وأصلح أولادنا وأصلح أزواجنا وتب علينا وربي أولادنا وأنشئهم على الدين وعلى الكتاب والسنة، فإنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام.